السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا يا جماعة مباراة الاتحاد والشرطة العراقي، إن شاء الله تكون مباراة ممتعة. شايف أن التشكيلة أصلا داخل يعني بالاحتياط وزي كذا، لأنه متأهلين يعني، فإن شاء الله أنها تكون مباراة ممتعة. بس قبل لا نبدأ المقطع يا ريت نصلي على الحبيب، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. حطوا لايك يا جماعة لأجل ينتشر المقطع، وتابعوني على الانستغرام يا جماعة، سيز كورة، بحط لكم اسم حسابي، تابعوني في الانستغرام لأنه المستجدات كلها هناك إن شاء الله. وبس خلينا نروح مع المقطع. يلا يا جماعة بنشوف مباراة الاتحاد عاد بالطقم هذا يا جماعة. أنا مبسوط الصراحة إنه الطقم ذا. شفت برضو الاحتياط في كانتي يا جماعة، هذا شيء مبشر بالخير، الحمد لله إنه رجع يعني، على الأقل رجع في التشكيلة يعني. عاد توي صاحي على طول بشوف المباراة، ترى مباريات الاتحاد كلها بشوفها، حتى لو كانت مثلا مباراة ما هي كويسة مثلا أو إنها سيئة أو زي كذا يعني، مباراة حتى لو متأهلين بشوفها، ترى أنا ما أفوت أي مباراة للاتحاد عشان تعرفوا يعني من دحين. حلوة. سجلنا بس هدف واحد خلاص. أوه، حلوة حلوة حلوة. يلا زاوية زاوية زاوية. إيه، هذه كورنا دحين، نقدر نسجل من الزاوية وزي كذا. بالراس شراحيلي إن شاء الله يسجل وخلاص نرتاح. آخ يا حجازي، وينك يا حجازي يا أخي؟ والله افتقدت ذا اللاعب يا أخي، افتقدته والله. هوبا! والله صالح العمري، شوت! والولي الهدف، لا إله إلا الله، والله حلو الهدف ما شاء الله. What؟ والله شكرا مسعود، ما شاء الله يا الهدف، والله أسطوري الهدف يمين الله، والله فاجأني، ما توقعت بيسجل الصراحة. با مسعود ما شاء الله، إيش ذا؟ قذيفة ما شاء الله، الله صاروخ ما شاء الله تبارك الله. شوف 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 الهدف كيف، شوف عرضياته حلوة. Oh my God، والله قوية، ما يصدها، والله قوية ما شاء الله. خلاص ما هي نازلة في الأرض هنا. الله ما يجيبها الحارس، لا قوية قوية مرة. يا عيني شوف كيف طالعة، nice، قوية قوية على الحارس مرة، والله قوية والله. شكرا. وحش يا مسعود، وحش. حلوة حلوة يا مسعود، حلوة. أيوه يعني يبدأ يقدم هم، احنا نديهم الثاني، ما في مشكلة. لا لا قوية كانت والله، والله الكرة قوية. صح يا العمري يا أخي، ما شاء الله على الضغط اللي قاعد يسويه العمري يا جماعة. الشوط الأول جاء الحماس شوية لما جاء الهدف. كمارة يا أخي، الله يحفظه والله كمارة يا ربي. صح يا أبو مسعود، دف الكرة واجري. صح كمارة، صح يا كمارة، صح يا كمارة. يا وحش، وحش والله. حلوة كمارة، حلوة، ما قصرت. فاول، إيه فاول. صح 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 صح، حلوة. يلا يلا العمري، هديه. يلا كمارة، لا يا كمارة، هذه الهجمة ما بتجيك ثاني. رجعنا يا جماعة مع الشوط الثاني، وراحت عليه دقايق لأنه مع صلاة المغرب، فلا تخلوا المباريات تلهيكم عن الصلاة يا جماعة، نصيحة يعني. الله يعطيكم العافية. يا عيني بنزيما، الحكومة يطلع مين يخش بنزيما، هارون كمارا يطلع بنزيما يخش. والله قوية الصراحة يعني، لا مرة فرق اللعيبة. عيني حلوة، يلا يا حمد الله، شوت، لا حلوة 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 يا أخي. شوف كورنادو على طول. أبغى أشوف في الجوهرة وبنزيما يسجل هدف يا جماعة. لا لا لا، بتكون قوية والله. لا هدف يا قروهي، يا قروهي. يا قروهي، ايش الغلط الفادح ذا؟ الله يهديك يا شيخ، جاب ام العيد. قروهي، غلطة قروهي ذي صراحة. هذه غلطة قروهي مليون في المية. ايه. على الأقل طلعها، حاول يمسكها هو، ما مسكها. سهلة، من طبق من ذهب اداله الكورة عاد. يلا عوافي عوافي، خير ان شاء الله. صح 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 صح. اوه بلنتي يا اخي، شكرا وربي كورنادو كفو. يا عيني يا كورنادو يا شيخ، والله وحش، والله وحش، والله شكرا يا شيخ، شكرا يا شيخ. شوف كيف ما شاء الله اخترق على طول بلنتي. يلا بنزيما سجل عاد، والله بتكون قوية يا اخي. شكرا كورنادو والله، والله شكرا. عيني شوف لمس الكورة، ذكي يا اخي، لمس الكورة وطاح على طول، والله ذكي. اخذ له خبطة بس ترى قوية والله، خبطة على رجله. ها بلنتي 100%. والله شكرا يا كورنادو يا شيخ، شكرا. يلا بنزيما، حقك يا بنزيما، حقك. يا رب let's go، مع اننا متأهلين بس ابغى بنزيما يسجل يا اخي. يا عيني let's go. صح يا بنزيما، ما شاء الله كل مباراة لازم يسجل، والله وحش. هلا بنزيما، وحش يا بنزيما وحش. توهم مسجلين على طول نجيب الهدف الثاني. شكرا شكرا. يا عيني يا عيني يا شيخ. وحش يا كريم والله. شوف النظرات كيف بنزيما. ها والله بزاوية أرضية صعبة، صعبة على الحارس، في جهة ثانية راح أصلا. وحش يا بنزيما والله. والله قاعد يقدم الكورة كورنادو ترى. صح، ها جوتا امسك كورة، ها. يا عيني. صح، رجع. صح زكريا، حلوة. ايش فيه؟ تسلل. خطأ. Okay، حسب تسلل انا. في يده. Okay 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 okay، في يده صح. الاستحقاقات الكبيرة التي تستضيفها. اوه يا الجمهور، لا اله الا الله. الغالية جدا. والله يا واد رعب. بلا شك. والحديث عن بطولة دوري أبطال آسيا والحديث عن غيرها من المشاركات الكبيرة. والاستقرار الإداري مهم جدا في الأندية، الاستقرار الفني مهم أيضا جدا في الأندية، وبالتأكيد بأن الاتحاد يستمر بنجاح. صح، اعطيه يا عيني توت. اوه حلوة والله، حلوة التكتكة يا اخي. من التمريرات المميزة والجميلة ما بين لاعبي الاتحاد. كرة قوية وهنا قروهي هنا يا حبيبي، مو غلط غلطة خلاص يعني. الشوط الثاني امتع من الشوط الاول مليون مرة يعني. الهدف الاول احلى هدف في المباراة اليوم اكيد يعني، ما يحتاج. واليوم السبت الهلال والاتحاد. والله من بدري كذا، الله حماس، بنشوف مباراة ممتعة. اعطيه صح صح يا شيخ، هيا فوق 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 فوق. يا كورنادو لو تناول، يا كورنادو لو ناولت بس. كانت هجمة مرتدة قوية ذي، اخطر شيء. ثالث ثانية، يلا خيرة. صح شراحيلي، قصدي الناشري، معليش. اللي يعجبك في جوتا يوصل كور بعيد كمان، مو يقعد يلعب لي بس ورا. يا حمد الله، بس حقك. حلوة. خلاص بيصفر الحكم. Okay، فزنا 2-1، كويسة برضو. مبروك للاتحاد. خلاص خلصت المباراة. الشوط الأول كان أفضل من الشوط الثاني بكثير الصراحة. الشوط الثاني معليش أفضل من الشوط الأول، الشوط الأول مين أفضل يا رجال؟ الشوط الثاني أفضل من الشوط الأول، ومباراة ممتعة والحمد لله تأهلنا. ومباراة يوم السبت يا جماعة قوية الصراحة، الهلال قدام الاتحاد، فإن شاء الله نستمتع بذيك المباراة كمان. وبس الله يعطيكم العافية. وبنهاية المقطع نقول سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. لا تنسوا تصلوا على الحبيب يا جماعة، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. السلام عليكم.